كيف حالكم اصدقاء متابعي قناه استثمر عقلك؟ بهالفيديو رح نحكي عن السيناريوهات الايجابيه والسيناريوهات السلبيه للبيتكوين، وهل انا ميال للسيناريو الايجابي ولا السيناريو السلبي. ايضا رح نحكي عن عمله جاسمي، شو وضعها على فريم اليوم وشو الاهداف يلي ممكن تكون قريبه للعمله. اذا حابب تسجل منصه تداول بنصحك بمنصه بيتجيت، منصه رائعه للتداول، الايداع والسحب فيها سهل، تقدر تتداول بدون توثيق. ايضا اذا حبيت توثق مقبول فيها كل الجنسيات، فيها ميزه رائعه ميزه الكوبي تريد. اذا حابب تعرف عامل سلسله انا بقناتي عن منصه بيتجيت، تقدر تشوف الفيديوهات. خلينا ننتقل للفيديو. فيديو يوم امس اصدقاء حكيت عن نموذج الرأس والكتفين يلي ممكن يتشكل مع زيارتنا لمناطق 22800. لحد الان ماشيين بنفس الخطة يلي رسمناها. لحد الان الكتف الايمن عندي عم يتشكل بانتظار نجاح النموذج. نجاح النموذج بيكون باختراق مناطق 23500 والاقفال اعلاها، لكن حابب اذكركم انه ممكن هالسيناريو ايضا يفشل. هذا السيناريو الايجابي على البيتكوين انه ينجح نموذج الرأس والكتفين ونستهدف مناطق ال 24000 وننجح بالاقفال اعلاها. طبعا اذا نجح نموذج الرأس والكتفين راح يكون عندي نفس الموجة الدافعة هاي راح تصير عندي بهالمنطقة هاي، يعني تقريبا راح يصير عندي الهدف 26000. هذا السيناريو الايجابي اصدقاء. السيناريو الايجابي انه ننجح باختراق نموذج الرأس والكتفين على فريم الاربع ساعات، بعدها يصير عندنا الهدف نفس الموجة هاي بالضبط تصير عندنا هون ويكون الهدف 26000. هذا السيناريو الأول الإيجابي. أما السيناريو السلبي أصدقاء، السيناريو السلبي راح يكون بفشلنا بكسر نموذج الرأس والكتفين على فريم الأربع ساعات. هون بيصير عندنا استبعاد احتمالية ضرب أعلى هالقناة هاي، وبيصير عندنا احتمال هبوط أقرب. بنصير نحن قريبين لمنتصف المسافة حتى نضرب المنطقة السفلية يلي راح تكون عند مناطق 19000. خلينا نشوف السيناريو اللي بعده. السيناريو اللي بعده اللي احنا عم نشكل وتد صاعد. الوتد الصاعد هذا يعتبر اختراقه سلبي. دائما الوتد الصاعد هذا دائما بينتهي بنهايات سلبية، يعني ممكن إذا صار عنا صعود نصعد لهالمنطقة هاي، بعدها يصبح عنا كسر بهالمنطقة هاي وبعدها نتوجه للأسفل. إذا تم اختراق الوتد الصاعد هذا، هدفنا راح يكون بهالمنطقة هاي هو الوصول لمناطق 20700 مبدئيا، إذا ما تم الارتداد منها، لأنه هي منطقة محورية 20700 ومنطقة جيدة للدخول كمضاربة. إذا ما تم الارتداد منها بالغالب نحن متوجهين لأسفل القناة يلي حكينا عنها، يلي راح تكون عند مناطق 19000. للأمانة أصدقاء أنا برجح السيناريو السلبي بحكم ضعف الفوليوم بهالمناطق. طبعا نحن ممكن نصيب وممكن نخطئ بأي لحظة، لكن لحد الآن فوليوم ضعيف بهالمناطق، حركة ضعيفة بهالمناطق، يعني نحن عم نستغرق وقت طويل حتى نصعد 200 و300. هلا ممكن الفوليوم يدخل بأي وقت، ممكن الحركة تصير سريعة بأي وقت، لكن المعطيات يلي عنا بتقول إنه نحن مستهدفين مناطق ال 22000 لل 21500. هاي المناطق المستهدفة لحد الآن. شو راح يصير بهالمناطق هاي؟ هل راح يتم الارتداد؟ شو النموذج يلي راح يعطيني بهالمناطق؟ هل ممكن نكمل مباشر لل 20700 ويصير الهبوط قوي؟ كل هذا وارد أصدقاء، يلي علينا أنه لازم نراقبه. أيضا النموذج الإيجابي أنه يتحقق عنا نموذج الرأس والكتفين، كمان احتمال وارد بما أنه نحن كسرنا الوتد الهابط. إذا بنشوف هذا الوتد، خلينا نشيل نموذج الرأس والكتفين. إذا بنشوف الوتد الهابط يلي كسرناه في هالمنطقة هاي وحاولنا نرجع له أكثر من مرة، كان عندي دعم جدا حلو بعد ما انكسر بهالمنطقة هاي. ممكن يصير نموذج نفس النموذج اللي طالع عندكم بالصورة، هذا النموذج الإيجابي. كل يلي علينا أصدقاء أن نراقب المنطقة، منطقة حساسة جدا. عملة جاسمي أصدقاء على فريم اليوم وضعه يعتبر وضع جيد. احنا أصبحنا بمناطق اتخاذ القرار، مناطق ممكن تصير حركة قوية بعملة جاسمي، نكسر هالمثلث هذا ونعيد اختباره مرة تانية. لكن هذا بيتوقف على نجاح البيتكوين باستهداف مناطق 26000. إذا البيتكوين استهدف مناطق 26000 بتوقع أنا الهدف لعملة جاسمي من مناطق 0.013 لمناطق 0.1 سنت و5. هاي المنطقة المستهدفة بهالمنطقة هاي، يعني 0.13 ل 0.15 هاي المنطقة المستهدفة بعملة جاسمي إذا استهدف البيتكوين مناطق
ال 26000. عملة جاسم يا أصدقاء، الأشخاص اللي متابعيني بيعرفوا إنه أنا ما بفضل أبدا الاستثمار والدخول بهي العملة. العملة دائما على هبوط بسبب أمر سلبي جدا بهالعملة، يلي هو أصدقاء إنه الماكس سبلاي الخاص فيها ضخم جدا، والمعروض للتداول 10%. يعني المعروض للتداول حاليا أقل بكتير من عدد إجمالي العملة. كل ما زاد الرقم هذا راح يصير فيها تضخم وراح يصير فيها هبوط اكثر واكثر. مشان هيك انا بنصحكم انه العملة سلبية، لكن الاشخاص المعلقين فيها ممكن انا بتوقع حركة ايجابية مع اختراق المثلث هذا. راح يكون هدفنا اصدقاء، هدفنا الفني راح يكون مناطق 0.15 ل 16. هاي هي المنطقة المستهدفة باختراقنا هالنموذج. إذا تم رفض البيتكوين من منطقة 23500 بتوقع أنا نستهدف مناطق 0.028، وهذا راح يكون دعم جدا قوي. بنلاحظ نحن أكثر من مرة هالعملة احترمت هالدعم هذا. هل راح تحترمه بالمرة الخامسة يلي راح تضربه فيها؟ هذا كله لازم تاخد حذرك منه صديقي. حركة البيتكوين هي يلي راح تحكم شو هي الحركة القادمة. لكن إذا تم اختراق النموذج هذا، نموذج إيجابي يعتبر هدف 0.015 هدف واقعي جدا. إلى اللقاء أصدقاء، فيديو جديد إن شاء الله.